بنات، عاملين ايه؟ النهارده مع بعض هنعمل وصفه جميله جدا هتخلينا نخس 5 كيلو او هنخسر من وزننا 5 كيلو جرام مع الانتظام ومع شويه تعليمات بسيطه كده جدا في الاكل، وكمان هتطهر لنا القولون جدا، وده سبب لمشاكل كتير جدا بتنعكس على صحتنا. وكمان لو عندك بطن او كرش سوري يعني برضو من الحاجات اللي بتخلي البطن فلات. ويلا بينا نبدا الوصفه، واللي يهمه الوصفه معايا يخليه يتابع معايا الفيديو للاخر. اوعدكم ان انا مش هطول، الوصفه سريعه وسهله ومكوناتها موجوده في كل بيت، وان شاء الله كلكم هتقدروا تقوموا تعملوها دلوقتي، ولذيذه جدا كمان. يلا بينا نبدا. ما تنسوش لايك وسبسكرايب وشير للي مهتم ان هو يكمل معايا الفيديو للاخر، وعشان تعم الفائده ونفيد كلنا بعض شير كتير للفيديو عشان نوصله لاكبر عدد من الناس اللي بتعاني من المشاكل، سواء الوزن الزياده او مشاكل القولون او الكرش او البطن. اول حاجه هكون محتاجاها اللي هو شويه من اللي هو دي الشوفان. طبعا كلنا احنا عارفين الشوفان مع بعض بيكون شكله عامل كده. محتاجه حوالي 100 جرام من الشوفان، وهحتاج عليهم 200 جرام من البنجر. خلاص. طبعا الشوفان انا سريعا كده لازم اعرفكم ان هو بيعمل على ان هو بيهدي البطانه بتاعه المعده جدا جدا، بيريحها خالص. فيها ماده اسمها البكتين، هي دي المسؤوله عن تهدئه بطانه المعده. والبنجر كمان يا بنات حلو جدا ان هو بيسرع عمليه التمثيل الغذائي، ودي حاجه مهمه جدا جدا في اكلنا وفي حياتنا عامه، يعني ضيفوه على حاجات كتيره جدا عندكم. هكون اول حاجه هكون محتاجه ان انا احط على الشوفان ميه مغليه، وهسيبه شويه. يعني هضيف حوالي هو 100 جرام، هضيف عليهم حوالي يعني 75 او 70 ملي من الميه زي ما انتم شايفين كده، وهسيبه كده على جنب لغايه ما اكمل بقيه الوصفه. هكون محتاجه كمان، عارفين اللي هو البرقوق الناشف او القراصيه اللي احنا بنحتاجها كلنا في رمضان وبنحطها في الخشاف، انا هحتاج 100 جرام منها او 50 جرام على حسب المتوفر عندك. بيكون شكلها عامل كده اللي هي دي. انا هحتاج بالظبط 100 جرام، وزي ما انت عايزه تزودي الوصفه زوديها، عايزه تعملي كل يوم الكميه على قدك ما انت بتستهلكي برضو مفيش مشكله. هنقطع بقى القراصيه دي او اللي هو البرقوق الناشف او القراصيه. طبعا مفيده جدا جدا، اولا ملين جامد جدا، يعني لازم تبقوا فاهمين فوائد كل حاجه انتوا بتحطوها في الوصفه عشان خاطر تتشجعوا تشربوها وتاكلوها، وتتشجعوا تقوموا كمان تعملوها. تاني حاجه بتنظف جامد جدا كل حاجه، يعني اي حاجه جوه المعده جوه الامعاء بتنزليها على طول، يعني ما بتستناش. القراصيه من الحاجات الهايله، وخصوصا لما بتندمج في المكونات اللي احنا هنعملها النهارده دي مع بعض. هنقطعها صغير جدا وهنضيفها على البنجر. اهو يا بنات انا كده قطعت القراصيه كلها اللي عندي لقطع كده صغيره، وحطيتها على البنجر زي ما انتم شايفين. وبعد كده بقى هجيب حاجه كده، اي حله او اي حاجه عندك، وهبتدي انزل زي ما انتم شايفين كده. وكمان هضيف عليهم بقى الشوفان اللي انا حطيته في اول الحلقه خالص، وحطيت له ميه سخنه، بس لو في اي زيادات ميه انا ممكن اصفيها مش هتفرق. وبعد كده شايفين هنزل الشوفان كله على البنجر وعلى البرقوق او القراصيه، وبس كده. هبتدي بقى اضيف لهم زي ما انتم شايفين اهو، يا رب تكون واضحه قدامكم. هضيف بقى ميه، خلاص هضيف ميه اغطي وشها بالميه تماما زي كده شايفين. وبعد كده هرفعها على النار، هخليها تغلي لمده ربع ساعه. ده بعد مرور بالظبط ربع ساعه زي ما قلت لكم بيكون شكلها عامل كده. يلا تعالوا مع بعض نشوف بقى هنعمل ايه. دلوقتي وصلنا لمرحله ان انا سبتها ربع ساعه على النار كده زي ما وريتها لكم بالظبط، وسبتها بقى تهدى كده شويه يعني، بس لسه ستيل سخنه، هي ما زالت سخنه. بس انا قدامكم بقى عشان ما اطولش عليكم هصفيها كده، هصفيها بقى اصفي بقى كل حاجه، سواء بقى انتوا عاملين كميه كبيره عايزين. شايفين اهو ده العصير اللي بينزل. لو عاملين كميه كبيره بقى ممكن يعني تملوا شفشق مثلا وتخلوه في التلاجة عندكم وتشربوا منه كل يوم، لان هو هيبقى مشروب يومي، او يعني هتعملوه كل يوم بيوم مش هتفرق خالص. هو انا كده بحاول اصفي كل حاجه عشان استفيد، يعني ما سيبش
اي حاجه من الميه العصير ده اللي انا محتاجاه في البقايا بتاعه الشوفان والبرقوق او القراصيه. تمام كده، شايفين معايا انا بس بعصر. يلا بقى كده عشان مطولش عليكم، هو ده المشروب السحري اللي انا قلت لكم عليه. زي ما قلنا كده هينضف معانا حوالي، اول حاجه يخسس 5 كيلو، هينضف معانا القولون جدا جدا، وكمان هيطهر لنا القولون، وكمان هيشيل لو عندنا بطن كبيره او كرش. هو ده المشروب الجميل بتاعنا. استنوا بقى، هو سخن شويه، انا شربته معاكم. هو طعمه مش سيء خالص، بالعكس طعمه لذيذ، لان كمان القراصيه منزله يعني السكر بتاعها شويه جوه العصير ده. يهتموا جدا بالجرامات، واهتموا بالمعايير بتاعته، علشان خلوا بالكم ما تقللوش الميه، علشان كمان ما يلزقش، عشان الشوفان حساس جدا على النار، ما يلزقش منكم. الكوب ده يا بنات هتشربوه كل يوم. الوصفه دي تنفع بنات، سيدات، رجال، مش هتقول لا لاي حد خالص. هتشربوها كل يوم قبل النوم بساعتين. جربوها، عرفوني النتائج بتاعتها. اتمنى تكون الوصفه عجبتكم، واستنوني في وصفه جديده، واشوفكم على خير، ويلا باي باي.